الف رحمه على روح حج رزاق وين ما نايم، والف رحمه على روح حج صباح، حج عبد الكريم وجميع الاموات. احنا هذا البيت نعتز به، لان بيت الكرم والعزوبيه وكلهم. احنا اذا نريد نحكي على هذا البيت، الشهادة بيه تكون مجروحه، لان اني اعزهم معزة خاصة لكل بيت الجبل وكل الباوي، بس هذا الله يخليك حج تحسين وغالي عزيز. احنا حج رزاق اخوي وعزيزي، والف رحمه على روحه، والخلف ماما خلف هذا الاسد وهذا جمع الناس. والله انا يعني فرحان رغم الطريق اللي جيت به، وفرحان والف رحمه على روح والديك اللي قلت لي تعال. مو الدعوة اللي اليوم اكدت عليك، قلت لازم تجي. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. لما نجي ونشوف هاي الوجوه الطيبة وهاي الوجوه الخيرة، ويستاهل ابو فهد والنعم ان شاء الله. انت مكان ابوك، وان شاء الله ابوك خير وبزنت الزيه، وان شاء الله هذا ثوب الستر لك والجميع اخوتك وعمامك. هذا عقال البكر. الواقفين كلكم. اي نعم، الله يسلمك. عافية عافية. الله يخليك ويسلمك. والله عافية. احنا نريد هذا العقال تحميه اسم حج عبد الرزاق. الخير والبركة والتوفيق، عقال البخت والخير والبركة ان شاء الله. حبيبي الله موفق ان شاء الله. عمامك حاضرة وكلهم عمام ثقال، اللي يفصلون الحكي لو سولفوا وتفصى. عافية. عمامك حاضرة وكلهم عمام ثقال، اللي يفصلون الحكي لو تولفوا وتفصال، بيك احنا انتباه لا تذب العقال. انا قبل لا تيجي حاكيت عن عمل وامور، قلت مو كيفك، هسه قلت من غيري. عمامك حاضرة وكلهم عمام ثقال، عمامك حاضرة ابو وسام، عمامك حاضرة وكلهم عمام ثقال، اجنان اللي يفصلون الحكي لو سولفوا وتفصال، الحج يقول لك بيك احنا انتباه لا تذب العقال. انت واحد كم كون اتعقل، انت واحد كم كون اتعقل، انت واحد كم كون اتعقل، انت واحد كم كون اتعقل. هاي الهوسه نيابة عن الشيخ ابو وسام والحاضرين كلهم كرار حتى لا تخلينا واحد ورا. ابو وسام يقول اريدك مثل ابوك تصير، كونك تستر الخلة. اريدك مثل ابوك تصير، كونك تستر الخلة، يا عنوان الكرم والزود والوهمان يندله. يا عنوان الكرم والزود والوهمان يندل، هذا ابن الوفا والطيب ما بانت عليه خله. ابو سام هذا ابن الكرم، ابن الكرم والطيب ما بانت عليه خله. الساعة قلت ابو سام خلف ماما، والله وحكايتك معدله وبمحلها، فانا على لسانك على الرباط يقول مالتي، يقول وظل ابنه بداره، ها ظل ابنه بداره قاصد لا يتعطل، ظل ابنه بداره قاصد لا يتعطل، ظل ابنه بداره قاصد لا يتعطل، ظل ابنه بداره قاصد لا يتعطل. المعذب والشجاع الناس بيه يحجون، ابوك الخاص زلمة وعمامه بيه يتباهون. المعذب والشجاع، ابن بغداد يقول لك المعذب والشجاع ابو وسام عمامه بيه حل يحجون، وابوك مخاز زلمة وبيه يتباهون. خالد سولف وقال صدق موش من هودون. خالد سولف وقال شيخ صباح موش من هودون. انت والبيره لو سولفنا عليه، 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 انت والبيره. كل من تعلى. ابو فهيد، مو كل من تعلى اربع بنيانه، ولا كل من يقول فلان هذانه. مو كل من تعلى رفع بنيانه، ولا كل من يقول فلان هذانه. ابو سيم يقول لك الزين اللي يجمع الخوان، الزين اللي يجمع الخوان او يقدم البخت قدامه، وانت راعي الطيبات دومك توقف وياه، وانت راعي الطيبات دومك توقف. وش يقول ابو فهد؟ وشلك بين ما يفزع، شلك بين ما يفزع، وشلك بين ما يفزع لك، شلك بين ما يفزع لك، شلك بين ما يفزع لك، شلك بين. ابوك البخت كله وهسه يمك صار، ونريد يظل يسالف من يجي الخطار. شيخ صباح معذب كان ابوكم، هلا يقل للضيف الف لو طب مضيفه ما يظل محتار. معذب كان ابوكم، هلا يقل للضيف الف لو طب مضيفه فيها ما يحتار. خطاره خطر يسولف باسمه، خطر يسولف باسمه، خطر يسولف باسمه، خطر يسولف باسمه، خطر. ماكو مثل حسين قاعد ضحى باصحابه وهله، او قدم الطفل الرضيع وسبوا حتى العائله. والدليل البشر كله يموت وتظل عدله كربله. زينب للقصر من طبت بحكمه، مرة ومن سولفت ذلت كم زلمه. زينب للقصر من طبت بحكمه، مرة ومن سولفت ذلت كم زلمه. اخت عباس واخت حسين بالتفحول، والهسه اهلهم خايفه من اسمه. يزيد كان يتمادى على ذاك وهار، بس اخبار زينب ما ظهر شيء. يزيد كان يتمادى على ذاك وهار، بس قبال زينب ما برم كلمه. يم زينب ما حد شال ايده، يم زينب ما حد شال ايده، يم زينب ما حد شال ايده.